السلام عليكم. هاني جيت نوريكم 2 كيلو ديال الفلفله الحمراء. هذه غادي تولي ان شاء الله غتولي فلفله حمراء اللي كنطيبوا بها. دابا غنقطعها رقيقه ونديرها في الشمس ولا في الفران، ملي تيبس نطحنها غتولي فلفله حمراء، احسن ما تشريوها مخلطه بال force، مخلطه بهادي، ما كتجبروش هادي. راني فايته دايرة عاود في القناه، دايرة الحار، دايرة الهريسه حارة اللي كنشريو، راها فايته، راها عندي في القناه. دابا هذه غادي نديرها فلفله ان شاء الله، غنديرها فلفله حمراء، ملي غتيبس غنطحنها. ها هي، شوف تبارك الله، دابا غا ب60 ريال الكيلو، راه ما تخطري وراه ما ترفدي. عاود باقية نديرها هريسه حلوة ان شاء الله يا ربي، نديرها هريسه حلوه. ها هي، ها نتوما كتشوفوا. دابا هذا هو التقطاع ديالها، هذا هو التقطاع، غادي نقطعها. بسم الله عليك، توكلنا يا ربي. هذا هو، ها. هي تقطع هكذا، غادي نديرها كلها، عاد نديرها في شي هذا ونطلعها للسطح، منديل الطبسيل، ونطلعها للسطح حتى تيبس. عاود الا كنت طالقه الفران ودرت الخبز في الفران، كنخلي الفران سخون ونيبسها فيها ونطحنها في Moulinex، وكتجيك فلفله حمراء على حقها وطريقها كاع، ما تديها مغشوشه مخلطه. دابا كلشي الحمد لله قريب عند الله، دابا الخير موجود، كاينه موجودة الفلفله تبارك الله ب60 ريال الكيلو. رفد علاش مات؟ دابا اللي كاينه ديريها، كاين العنيبه، كاين العنب، كاين شحال حاجة ديريها على يدك، ما تحتاجيش تشريها كاع. هاي هكا غنمشي معاها كلها هكا. هذا هو التقطاع، هذا هو التقطاع ديالها، هي هذه. ها هذا هو، ها نتوما كتشوفوا هكا، هانتوما ها هكا غادي نشرها في السطح، وإلا صوبت الفران غادي نحشيها في الفران تقرمل نطحنها. هانتوما صورتو 40 ريال، نجيب لكم تبارك الله حتى نص كيلو ديال الفلفل الحمراء. ها هادي 2 كيلو، ها عاود باقي غنديرها هريسه حلوة الحارة، درتها راه عندي في القناه. عاود غندير الهريسه حلوة بحال دابا تصلح اللوبيا، فعاود الفلفل الحمراء ديريها تصلح اللوبيا، تصلح العدس، تصلح الدواج كله. غنديرها حلوة، غنجيبها ان شاء الله موجوده، غنطيبها عاود ونديرها ونوريها لكم كيفاش ديروها. فيما تجيو طيبوا الدواز ديروا 2 معالق، فعاود اللي غدير فلفل الحمراء ديروا 2 معالق ديال هذيك الهريسه حلوة الحاره، راني موريها لكم، وريتها لكم في القناة ان شاء الله يا ربي. الحارة راه عندي في القناه، شفتوها كي دايرة تبارك الله، جات غزاله. غير معلقه اللي غتشريو داك الحار، داك الهريسه من الزنقة، غير الماء وغير الحامض وغير الماوي، هذاك كديريها على يدك. كانت الفلفله الحمد لله موجودة حارة مزاول، راني درت نص حار. دابا عاود غنديرها ان شاء الله في القناة الحلوة للدواز، هادشي للدواز. هذه هي دابا هكا ديروا لها هكا، اجيو تنسالي ان شاء الله غادي نديرها نطلعها للسطح تيبس، ملي غتيبس ونطحنها غنوريكم تبارك الله عاود شحال عطاتني. جيبوا كيلو، جيبوا جوج، جيبوا ثلاثة، دابا راها رخيصة الحمد لله. وطحنوها، ملي نديروا الخبيز في الفران حشيوها دغيا تقرملكم، وغاديين غا مع السهلة ومع دابا الوقت صعاب، كل ما نقصتي في الدار عندك الخير. ايوا دعموني ودخلوا معايا القناة، الله يسهل عليكم يعطيكم ما تمنيتو، ما غتخسروا وليداتي والو. دعموني ووقفوا معايا، الله يوقف معاكم سيدي ربي. السلام عليكم. ها الفلفله اللي وريتكم قبيلة، اللي غسلت ونقيتها، دابا ها اللي قطعتها، هذه هي التقطاع ديالها. ها هو دابا هاني غنديرو هنايا هكا باش تنشف من الماء، هكا كنشرها ان شاء الله. عاود منين تكونوا شاعلين الفران حشيوها، ديروها في الطبسيل حشيوها في الفران. دابا انا درتها تشرب ديك الماء، كتطلق الماء ديالها. هذا عاد ان شاء الله غنطحنها وتولي فلفله حمراء. هذه هي الفلفله الحمراء، ولكن هذه على حقها وطريقه، ماشي. كيديروا فيها الطحين ولا الكوس ولا هذا، تصوبيها على حقها وطريقها، تاكلي فلفله حمراء على حقها وطريقها. دابا عندي راه درت، راكم شفتوا في القناه، دايرة الهريسه الحاره. دابا عاود غندير هاد الهريسه ديال هادي حلوه، العدس، الحمص، اللوبيا، المنقوب. كتجيك ما تشبعش منها، غير جوج معالقات وكتطلق شي بنه ما تشبعوش منها. بحال اللي درت الفلفله حمراء، والفلفله حمراء كتطلق شي بنه هادي ما نقول لكمش. دابا الحمد لله موجوده، غير 60 ريال. غير حاولوا ما تقنطوش منها ودخلوها، دخلوها وصوبوها وتشوفوها كي غتجيكم الفلفله حمراء ديالها. وانا عاود ان شاء الله دابا محدها كاينه غنديرها هريسه ان شاء الله يا ربي، غنديرها هريسه ونعمرها في قراعي. انا عمرت القراعي ديال الحارة اللي غنشريو، هذيك ديال من برا حالتها وغا الماء وهذه. ديك الهريسه ديروها على يديكم. عاود غادي دابا ندير الهريسه زرقاء الحار، ندير الهريسه الخضراء اللي كنشريوها باش كنديروها الدجاج ولا والشعريه وداكشي. غنديرها بيدي ونوريها لكم. عاد غادي ندير الخضراء ان شاء الله اللي كنشريو. دابا هادي غنديرها عاود حتى كاينه، غنديرها نبدا نديرها في الدواز وتشوفوها. دابا منين نطحنها وتشوفوها كي غتجي الفلفله حمراء لحقها وطريقه. ودخلوا وليداتي للقناه، وكنعطيكم غير الحويجه الصحيحه. دخلوا للقناة وديروا لي abonner وديروا j'aime، ديروا لي التعليق. الله يفاجئها عليكم خارج المغرب وداخل المغرب، والله يشافي ديك فلسطين، والله يدخل علينا شي عام مبروك هذا العام، يبعد علينا ويهدن الاوطان. الله يسهل الامور وليداتي. اي والله يجيبوا. دخلوا وليداتي عندي والله يسهل عليكم. هاني وريتكم الطريقة كي غديروها. السلام عليكم. ها الفلفله اللي كنت جبت قلت لكم غنديرها فلفله حمراء وقطعتها رقيقه، ها هي. هذه 2 كيلو ديال الفلفله حمراء، هي اللي كتكون عندنا فلفله حمراء. هاني جبتها، انا غادي نطحنها في hachoir، نولي عاد غنطحنها في الرحى الصغيرة Moulinex الصغيرة عندي. نتوما غتشوفوها. بسم الله، عليك توكلنا يا ربي، بسم الله. هاني دابا هاني طحنتها، رانا عاد غنعاودها في الاخرى هذيك الصغيره. دابا غير فرقتها في هذا، غادي نطحنها عاود في الصغيره، عاد غنغربلها. دابا راني باقي ما هي، دابا كنفرقها، غنولي نطحنها في الصغيرة ونوريها لكم نغربلها. ها هي قوالتكم، ها هي. دابا راني غير فرقتها. هذه هي الفلفله اللي كتنشريو، هي هذه، وهذه حقيقيه. ما هذيك راه النوبة كيكونوا مخلطينها بالطحين، بالفول، باش ما كان. ما دابا هذه ها هي، هاني ها هي. دابا هذه هي. دابا راني غير عندي وحده صغيره هذه. دابا 2 كيلو، ها هي، ها هي. هذه 2 كيلو د الفلفله، ها هي فلفله حمراء، جبتها غسلتها قطعتها ويبستها، يبستها في الفران شويه، يبستها في الشمس شويه. دابا انا عاود غنجرب هذه اللي هي طحنت لي، غنجربها الصغيرة باش نوريكم. بسم الله. يا ربي بسم الله. حيت هذه غنديرها شوية حيت عندي صغيرة. ها نزيدها شويه، نص غنجبرها باقية نزيد. ها الفلفله حمراء بنياتي اللي كتشريوها من الزنقه، ها ساهله، جيبوها ساهله ماهله. ها هانتو كتعطيكم الكميه اللي بغيتو. هانتو انا عندي هذه صغيرة، اخرى حفات لي عاد نصوبها. هذه عندي ديال القهوة وديال العصرية، انا غنطحنها بيها. مبغيتش نديرها في هذاك الصفايه باش عينيهم كبار غتهبط ليه. انا كنديرها التغربيله ديال النيل. هانتوما شوفوا الفلفله الحمراء كي دايرة. شوفوا وليداتي، سيروا شريوها وطحنوها عليكم. شوفوا هذه هي الفلفله الحمراء، هذه 2 كيلو ديال الفلفله الحمراء، الخير والبركة. وكتعرف شنو كتاكل. هاكا درتها هريسه، هاكا كنديرها في، راه عندي في القناة درتها هريسه، كنديرها في اللوبيا، كنديرها وكتجي فيها الطيبة ديال الفلفله ما كتحمق، كنديرها في العدس، كنديرها في كلش، راها عندي في القناة وشفتوها. باقية عاود ان شاء الله غادي نجيب الفلفله دايرة الهريسه الحمراء للدجاج اللي كيكون عندنا الفراح، كنديروه في الليمون. راكم عارفين نتوما ولاد الحبة، راكم المغاربة راهم عارفين كلشي. ما بلا ما كنشريها حامضه وجاريه وغير اميور، هذه كتاكل. راني درت الهريسه الحمراء، درتها راها عندي في القناة. دابا غندير عاود الخضراء الحارة نزاود، غنديرها وغندير السوداني، غنشري المزاود وندير السوداني نطحنها على يدي وانتم كتشوفوا باش تعرفوا شنو كتاكل. ها هي وليداتي، ها انتم كتشوفوا، ها هي، ها انتم هذه 2 كيلو، حاسبني الله الى 2 كيلو وليداتي ديال الفلفله. شوفوا الخير اللي عطات. ها انتم هذه الا مشيت دابا تشريها 400 ريال ولا 500 ريال الا مشيت للحانوت. دابا ها هي، شوف 2 كيلو على العكز ديالنا، جبتها غسلتها حيدتها زريعه، راني وريتكم كيفاش قطعتها، يبستها في الفران، كملت لي الشميشه. دابا شوفوا تبارك الله، هانتوما شحال. ها شوف دابا هادي دابا عارفه شنو كطيبي على يدك، ها عارفه شنو العطيريه عندك على يدك. عندك فلفله حمراء دايرة انا هريسه، عاود العدس، اللوبيا، الحمص، الفول بناول، كلش. اللي شريتوها ودارتها يدكم كيفرح لها القلب. شوفوا كي كتولي في اليد. ها ها ها. طبيعيه، غادي الله ناضت وهي اصلها هكا حمراء. ها هي غادي نخليها هكا. طيب. ها هي ونتلاقاو وليداتي في شي سويعه مباركة مسعوده، عاود في شي فيديو ان شاء الله يا ربي عاود نديروه. باقية ندير ديال الهريسه ديال الخضرة، باش كديري نص حمراء ونص خضراء على الدجاج ملي كنكون الفراح كنديروها. كتصلح للشعريه الهريسه، للشعريه، للدجاج معمر، الحوت، كلشي كتصلح الهريسه وديريها على يدك. دابا الحمراء دايرها الهريس، هذه الحمراء عاود دايراها حتى هي في القناة. دابا هاني درتها فلفله حمراء، شوفوا كيفاش ديروها وليداتي. دابا راه كاينه. عاود ان شاء الله غادي ندير السوداني، عاود نجيبها ونيبسها ونطحنها على يدي، عاود نوريها لكم. كلشي طبيعي، اللي بغى ياكل ديك ديال الزنقة، اما اللي كيعرفوا راه كلشي باش يدير هادي. الحمد لله مونينكسات كاينين فاش تطحن فاش هذا، وكل حويجه صافية. ودخلوا وليدي عندي للقناة وديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، وكتعجبني التعليق ديالكم. الله يسهل عليكم خارج المغرب وداخل المغرب، الله يفاجئها عليكم. ديروا الحويجه وليداتي محدكم، كلشي كاين دابا الحمد لله. الله يجيب لنا غير شي اشتيه من عند سيدي ربي، يرحمنا ويرحم ديك البكمه. دابا راهم الحرث هذا، نطلبوا الله يسقينا بالمطار ديالو.